هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. في هذا الدليل سنشرح كيفية تغيير لوحة المفاتيح لجهاز لينوفو ثينكبوك 14G8. قبل البدء تأكد من توفر الأدوات اللازمة، وهي مفك براغي صغير، قطعة قماش نظيفة، وملقط. تشخيص المشكلة. قبل إجراء أي تغييرات تأكد من أن المشكلة تتعلق بلوحة المفاتيح. قد تكون المشكلة ناتجة عن إعدادات النظام أو برامج تشغيل غير مناسبة. يمكنك إجراء تشخيص مجاني عبر زيارة مركز خدمة معتمد أو استخدام أدوات تشخيصية عبر الإنترنت. تحضير الجهاز. تأكد من إيقاف تشغيل الجهاز وفصل كابل الطاقة. إذا كان لديك بطارية قابلة للإزالة، قم بإزالتها. إزالة لوحة المفاتيح القديمة. ابدأ بفك البراغي الموجودة على جوانب لوحة المفاتيح. بعد ذلك استخدم قطعة القماش لحماية الشاشة، وابدأ بفتح لوحة المفاتيح برفق باستخدام المفك. تأكد من عدم كسر أي مشابك أثناء هذه العملية. فصل الكابل. بعد إزالة لوحة المفاتيح ستجد كابل التوصيل. استخدم الملقط لفصل الكابل برفق من موضعه. تأكد من عدم قطع أي أسلاك. تركيب لوحة المفاتيح الجديدة. قم بتوصيل الكابل الخاص بالجهاز بلوحة المفاتيح الجديدة. تأكد من أن الاتصال محكم ولا يوجد أي انزلاق. تثبيت لوحة المفاتيح. بعد توصيل الكابل قم بتركيب لوحة المفاتيح الجديدة في مكانها. تأكد من أن المشابك متطابقة وأنها مثبتة بشكل جيد. تأمين البراغي. بعد التأكد من تثبيت لوحة المفاتيح بشكل صحيح، قم بإعادة تثبيت البراغي التي قمت بإزالتها في البداية. تشغيل الجهاز. بعد الانتهاء من كل الخطوات قم بتشغيل الجهاز وتحقق من عمل لوحة المفاتيح الجديدة بشكل صحيح. تأكد من أن جميع المفاتيح تستجيب كما يجب. خدمات إضافية. إذا واجهتك أي مشاكل أثناء عملية التركيب، يمكنك الاستفادة من خدمات الاستلام من المنزل التي توفرها مراكز الصيانة، حيث سيتولى الفنيون عملية التركيب بشكل احترافي. تقدير التكلفة. في حال احتجت إلى استبدال لوحة المفاتيح أو أي مكون آخر، يمكنك الحصول على تقدير التكلفة قبل الإصلاح، مما يساعدك على التخطيط بشكل أفضل. بهذه الخطوات يمكنك تغيير لوحة مفاتيح جهاز لينوفو ثينكبوك 14G8 بسهولة ويسر، مما يوفر لك الوقت والجهد. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.